السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم غندير ثاني بيتزا، ولكن غندير بيتزا صغار باش نشاركهم معاكم، حيت غادي نديرهم في ال congélateur ونخليهم الوقت اللي بغاهم راجلي، حيت انا ما غنكونش، يجبدهم ويدخلهم الفران وياكلهم ديك الساعه. هو بغى يدير فيهم اي حاجة يديرها فيهم. المهم انا غنشارك معكم. déjà عجنت منها، كاين في العجانه كتخمر، وعندي واحد ثلاثة البطاطس البنات غنشاركهم معكم في واحد المنظر زوين، غادي نوري لكم تعودوا ديروها، سهلة والدراري كتجي زوينه. اكثرية الناس ملي كيكون عندكم عيد الميلاد ولا حفلات بحال ملي كديروا بيتزا، ديروا هادشي تنوعوا به على الانواع، فهمتوني؟ الدراري وكلشي، حيت في كيكون عيد الميلاد كيدير واحد هادشي ديال البيتزات ويدير هادشي ديال كثروش من الحلويات وتكثروا من المملحات نقولوا حنايا. غنشارك معاكم اليوم هاد البطاطا كتجي كويرات ومعمره بموساريلا البنات، غنشاركها معاكم، كتكون فنه فنه فنه، غنوريها لكم. انا شفتها وغادي نشاركها معكم البنات وكنتمنى تعجبكم. انا عندي غير هذاك ديال البصله الحمراء، ديك البصله الصغيرة ديك الطويلة، خديت لها غير الجنب ديالها هذاك الخضر، ها هو درتو هنايا، وندير واحد الراس ديال الثومه، وعندي هنا المح الابيض والصفر، بيضة وحده، عندي موساريلا البنات انا غنصفيها ونقطعها حتى هي طريفات، ومن بعد غنوريكم اشنو غادي نخلط اللي غادي ندير فيها كلشي. البنات عندي غندير جوج معالق ديال مايزينا. عندي هذا البنات اللي كنديروه في الحليب الدراري كياكلوا، كونفون سميتو، كيبغيش يتسقم ليا. ها هو البنات كيدار في الحليب الدراري كنديرو، هذا هو اللي غادي نمرمد فيه الكويرات ديال البطاطا البنات، فهمتوني؟ ها هو غنمرمد فيه الكويرات ديال البطاطا، وغندير جوج معالق ديال مايزينا البنات، جوج معالق ديال فرينه ديال مايزينا، هاي جوج معالق. OK نحيدها باش درت شوية الملح، درت شوية البزار، غير شوية باش لا بغاو الدراري ياكلوا ما يكونش حار داكشي، فهمتوني؟ وشوية الخرقوم غبرة. موساريلا البنات دابا غنديرها في الثلاجة تقصح ليا واحد شوية، فهمتوني؟ بين ما خضرت الخليط. وهذاك البنات اللي كيدار في الحليب ها هو هروستو شوية غير بيديا ورقت عليه، هو اللي غادي نمرمد فيه البنات البطاطا، وغادا نقليها في الزيت، فنه كتجي البنات. السلام عليكم البنات، انا معاكم غندير واحد كيكة بالاناناس البنات والتفاح. عندي ثلاثة البيضات البنات، بنات ولاده ولا تبارك الله وصل عندي كلشي معاطي الكوزينة تبارك الله وصل عندي، كنشوف الرجال تبارك الله وصل عندي، الله يسهل عليكم.